اي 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 اي، ملا بسيكو وملا clash هبطوا لانيه صاحبي. زيد بسيكو اللي يشدوا في طريقه طلع يعمل. طيب اكتبوا لك الاولاد في ال commentaire، ايش فما، ايش عمل زاد يا ولدي؟ انا نقول لك لهنا وفيه ال beef وفيه سي هبط 28 دقيقة، قلت له قتلين، ما خليش علاش يتنفس صح. اول ما بدا ال clash حكي له علاش بدي ال clash، كيفاش بدي. تكا في واحد النهار سمعت يد الراب في clash لطفي، سمعنا من جملة الكلام راني قادر نكتب اكثر من بسيكو ام بال niveau اللي عندي. وقت سمعته راهو بديت نثاوب، خذيت ال décision من الاول مانيش باش نجاوب. هاي وعلاش جاوبه من اصله هو؟ اي، حتى ذي جاوبوا عليها، شوف ايش قال. بعد كي نجي نشوف تبدلت المعطيات، ناس ترياكتي من وراها تحرك في الباجات، الف les commentaires تتاكي في دوبل كانو، والكواليس ما يعلمها غير ربي سبحانه. باهي، تو حط دقيقة 5 دقايق فاصل 10. باهي، حط دقيقة. توصل لسبلي بابا عارف لي هو متوفي، نعرف لي كنت قادر تتجنب الفتنة، تقول كلمة أخرى وراهي المعلومة وصلتنا، في بلاصة البو تقول عارفك ولا الأستاذ، أما اللي درتو أنت ما تديرو غير الشواذ. جاوب على سبة بوه، ما الاخر سب بوه بسيكوين في ال track اللي قبله انيبيوس دو. يا ودي ما سبلوش بوه، قال له بوك، معناتها يقصد في بوك لطفي دوبل كانو، شبيك بهيم؟ لكن هو لما حل عقر وقال لك عارفي، كما قال له بسيكوين عارفك سيدك، موضوع ما يجيش البو ولا لا صحيح. ذي ما فقتش بها، يرحم والديك صلحتي. اما قول لي شكون ال rappeur تراكاتو طوال ويستعملش حتى refrain في كلاشيتو ولا في تيترواتو؟ شكون هو؟ شكون ال rappeur المعروف اللي رابي بلا refrain؟ تعاود نفس ال titre بنفس التقسيمات، نفس style التشبيهات، اهانات وتقسيمات، عارف ما عندك هويه. باز بسيكوام، يعطيك الصحة بسيكوام، يعني انيس يقلد في بسيكوام، صحيت. اما زاد عمل له dressage، dressage، اي dressage، شوف الفازة هذه. عارف لي باش يدرسيك وانت باش تطلع مطيع، قلت له ما عادش تعيط خويا ذا موضوع فوتو، titre اللي بعده خرج يوشوش طيح volume صوتو. فقير والهنود وكل امراض، انتيا جارية وشمتك وبعتك في سوق عكاظ. كي اليسا قلت له صوتك رقيق شوية كلبرة، في ال titre اللي بعده خش صوته بدل لنا النبرة. في الحبر داير برومو، قدم عليكم في الراب كيلي طنبلت البيرو، عنا باكي البيت لازم فلك في الصور كيلي ضو. قلت له انت سيسي، قال لي لا انت سيسي زب. توا هذا مستواه، كان جات العباد تفهم البيفوني راهو فاه، يخرج ب Google Maps لا خرائط الادريسي، الراب كان جا غزرك عبد الفتاح السيسي. متابعين مازلت تجيبوا عهيفا اليسا وننسي، حب تديلي الشرعية انت السيسي وانا مرسي. باهي، حط دقيقة 8.6، حط لحظة برك نحط. كلامه قوي، قال لي انت سمن وانا عسل. هذا métaphore ليه impossible يقولها نيس والله. اي والله قالها عسل وسمن والله. بدات تبان في وجهك باللي بديتي تتخبن، انت مخلط بالسمن وانا حر كي العسل. في بالك جبد في ال clash هذايا باد بوي حلو؟ ايش دخلوا باد بوي؟ ما هو فيه ال beef، ايش مدخلوا في ال beef هذايا زاد؟ ايه، حط دقيقة 14.40، لحظة هات نحط. مسكين قال لي انت مخلط وهجين، قال لي اللي بيفيتهم قبلي مش هم قويين. يا ولدي فاش تخرف انت فين والحب فين؟ باد بوي وحده شدي قصب في شاطرين. ليه مش كلاشيه هذه، سما جبدو معناتها respect، معناتها من الكاسحين، من البيفات الكاسحين اللي طاح فيهم، خاطر هو قال له راك البيفات اللي كنت طايح فيهم قبل انا مضوعة فيها على الاخر الخصوم نتاعك. تي معناتها مش يقزم في باد بوي، معناتها كاسح باد بوي، يعني beef كاسح على الاخر. اما زاد حط في دقيقة 23.15، وشوف طلع لي الصوت هذاك نتاع شكون، هات نحط. قص قص زيد المخرج قص. تو انت ما تحشمش تو على روحك تحكي معك الهيمنة تتقوحم ولدي، تو لا يزي مكمش في انوبيس يبكي قدامك وسكت، لا يزي الراجل كاتب لك titre اطول من carrière ك. اخي مش صوت مكي هذا ولا صوت مكي هذا، مكي صب معاه وخير كي مثل معاه مكي، هو كان جاب عليه تطلع حاجة بوم على الاخر. والله قلت ما يطلعوش مكي هذاك صوته والله يشبه العاني. باهي، ماك تطلع في الاصوات، زيد شوف لي الصوت هذا نتاع شكون. شكون هذا اللي يتكلم مش نياني؟ شكون هذا اللي يتكلم على لساني؟ مش عارف تبلت بيه ولا ربي بلاني، مش دزان صدور على ما عشنا طحين. الصوت هذايا ما يطلع كان الرادي، خاطر جايب له نفس ال flow نتاعو ونفس style نتاعو نتاع الرادي، ما يطلع كان الرادي. اي صحيح الرادي. الصوت هذاك الرادي. باه، زيد لي الصوت هذا نتاع شكون؟ الصوت هذا طلعوني نتاع شكون؟ باز مش تطلعوا من اول مره. باش نسافر بيك عبر الزمن ل 2014، خليك تتكلم بقوة flow متاع clash. شكون هذا اللي طلع في راسي؟ نحب للتكا rappeur من القدم جابو يسوينكي في راسي هكا، صوتو في راسي كطلع، قديتو بدلتو والله ما نفع، زدي قدوني في ضربة flow بالي قديتو ما طلع برا. هذه باينة وضوح الشمس كما يقولوا فيها. كلاي بي بي جي 2014 طاح في beef مع بسيكو ويم، وعطى وقت البركان تقريبا كلاش بها بسيكو ويم، ونفس التكنيك ونفس الصوت كلاي، مو خاصة بين برا كلاي بي بي جي. باه، والصوت هذا نتاع شكون؟ ما طلعوا لي شكون ال rappeur هذا. يعني ماهوش ال flow ذا متاعي، كأني نحكي ومانيش واعي. كل ما تحاربني كل ما نكساح، لازم انت تطيح باش انا نرتاح. زاد الصوت هذا ما يطلع كان جيجيا، خاطر هو زاد قبل طاح معاه في beef، صوت جيجيا ونفس التكنيك نتاعو، نفس ال rythme. باه، زيد شوف لنا الصوت هذا نتاع شكون. هذا مش هذا ماكش باش تطلعوا جمله الصوت هذا. ملا لغة تعمل فيها، ملا اخرتك باش تتحندر معايا نيك كبالة، باش تبدا نجح فيك مني يا فهم لغواتيمالا. رجع لي ال flow نتاعي صاحبي، خلي نيك الحالة. هذايا صوت كوكي دا تيتشر، نفس التكنيك ونفس ال rythme، كوكي دا تيتشر بواضحة. لا، كوكي اقسم لك بالله ماشي في بالي امينو، والله منك انت نسمع اللي هو كوكي. كاسح كاسح، طلعت وحيت. اما فخر ال clash رجع بسيكوم لك مرض وكم تاع طلاسم وكل الرعب واحد. اصلا شد انيس عمل له عمليه، حطه على البلانكار وبدي يعمل له في عمليه، حكيها لنا بالتدقيق اصلا. حطوا على ال brancard، جيبوا لل bloc، نبدا بال EDC، ركب له les électrochocs وربطوا ب ceinture، ركب عليه ال matériel. اول حاجه ابدا ب la pression artérielle، ومن بعد تعدى contrôler الاكسجين، contrôler حتى الدم اللي يجري في les veines. هاي، وخرج منها العملية ça va ولا ميت في العملية؟ احكي لنا. اي، خرج لاباس عليه، ما خرج لا يتكلم لا حتى شيء، رمشك هاو كيما صار له كيما كا ايبستين ولا شو اسمه هوكينج، هكا اللي شدوه فك العالم الفيزيائي من الاخر، mais رمش كان عيني. ولدي فيق، l'opération faite، صعيب تخرج تو ما فما كلمات. كان تسمع فيا توا حرك لي عينيك، très bien، هاك تسمع، مشني نطول عليك. اما فما حاجة برك حبست لي مخي، مش انيس هو اللي حط بسيكو موميا؟ كيفاش في الاخر قال له انت موميا؟ ما فهمتش، فسر. تخيلته كله فيه، ال beef انتهى، ما تتصدمش، انت هو المومياء. يا ولدي يفهم، هو اصلا في ال cover حاط لك انيبيس ومعك gaz mask، هذاك اللي لابس ماسك، وعاملين جثة يصعقوا فيها في البيع. هذاك وريها لي انت راك موميا مت، يعني معناتها محنط عايشك في trip اللي انت الموميا، اما تستخيل في بسيكويم هذاك، معناتها انت من الاول راك موميا. قلب عليه البار وقلب عليه كل شيء، فهمت كيف؟ يعني سي حاس اسمه انيس هربت بيه الحكايه، ولا يستخيل في بسيكويم هو الموميا، بالرغم ما وهو راهو الموميا. مش يفسر لك، مش تهبل يعني، فهمتني كيف؟ يعني trip هذاك عايش في trip وهو موميا مش بسيكويم، حط بسيكويم في بلاصته هو، فهمتني كيف؟ برا برا تو ça y est فهمت كل شيء. وانتم الاولاد ان شاء الله تعجبكم، عملنا réaction اما محلاها الفاز. تنساش تخلينا abonner و j'aime. السلام عليكم.